السلام عليكم ورحمة الله. أحبتي في الله، بارك الله فيكم. وأنا أمشي هنا في هذا المكان، في هذا الجمال، تحت الظلال بجوار الشلال. القلب لكم مال. وخطر في بالي سؤال، قلت سبحان الله، تبارك الله ذو الجلال، إذا هذا الجمال في هذه الدنيا فكيف الجنة؟ اللهم ارزقنا الجنة والأحبة والمسلمين ومن قال آمين. اللهم آمين يا رب العالمين.